تخيل تصحى الصبح تلاقي نفسك مطرود من شغلك، أو خسرت فرصة سفر، أو حتى مرفوض في الكشف الطبي بتاع الجيش، والسبب تحليل المخدرات بتاعك طلع إيجابي. طيب إزاي؟ أنا ما خدتش حاجة. المفاجأة بقى إنك ممكن تكون خدت دواء للبرد، أو شربت شاي أعشاب من بتوع العطار، أو حتى خدت مسكن عادي. والله كل الحاجات البريئة دي ممكن تخلي التحليل بتاعك يطلع إيجابي. في الفيديو ده هنعرف مع بعض ايه الحاجات اللي ممكن تطلع في التحليل كأنها مخدرات. تحليل المخدرات بيشتغل ازاي؟ كل مخدر بيقعد قد ايه في الجسم؟ وازاي تنظف جسمك بشكل آمن قبل التحليل؟ يلا نبدأ، لأن اللي هنقوله الدقيقة دي ممكن ينقذك من مصيبة حقيقية. في أدوية عادية بتظهر وكأنها مخدرات. أول حاجة لازم تعرفها إن التحليل مش دايما ذكي. في حاجات كتير ممكن تتفسر غلط وتطلع النتيجة إيجابية وإنت بريء 100%. شوف الأمثلة دي. أدوية البرد زي الكونجستال والفلوريست فيها مادة شبه الكودايين، بتظهر زي الأفيونات. البنادول إكسترا فيه كافيين وكوديين. ترامادول حتى لو واخده بوصفة طبية بيظهر بوضوح وبيتفسر على إنه تعاطي. التريبتازول والأموتريل دي أدوية نفسية بس بتظهر وكأنها بنزوديازيبين. أدوية الحساسية زي الدايفينهيدرامين ده مضاد للهستامين برضه بيظهر على إنه إيجابي، ساعات بيظهر كأنه كوكايين أو حشيش. والمفاجأة بقى حتى المايونيز لو فيه بذور وخشخاش ممكن يخدع التحليل ويظهر أثر أفيون. طيب إيه هي أنواع التحليل؟ وإيه مميزات وعيوب كل نوع؟ أول نوع وهو تحليل البول، وده الأكثر استخداما، وبيقيس آثار المواد بعد ما الجسم يكسرها، وبيظهر آثار المواد حتى لو استخدمتها من أيام. تاني نوع وهو تحليل الدم، وده تحليل الأدق بس بيقيس وجود المادة نفسها مش الآثار، ومناسب لو لسه واخد المادة من ساعات. تالت نوع هو تحليل الشعر، وده الأغلى والأطول مدى، بيكشف الاستخدام خلال آخر 90 يوم، بس قليل ومحدش بيطلبه، غالبا في حالات قضائية أو شغل حساس. أخطر حاجة بقى إن بعض التحاليل بتطلع نتيجة أولية إيجابية، وعلشان تتأكد بيعملوا تحليل تأكيدي اسمه GCMS. وفي الجدول اللي قدام حضرتك كل مادة بتقعد قد إيه في الجسم، سواء في البول أو في الدم أو في الشعر، بمواد مختلفة سواء الحشيش أو الترامادول أو الكوكايين أو الهيروين أو الكحول. بس خلي بالك، لو بتستخدم باستمرار يعني ده إدمان مش مجرد مرة وخلاص، المادة دي بتقعد فترة أطول. كمان الدهون في الجسم بتخزن المخدرات لفترة أطول، خاصة الحشيش. طيب إزاي بقى تنظف جسمك قبل التحليل؟ أول حاجة ما تلعبش بالنار. مفيش وصفة سحرية تمسح كل حاجة في ساعة، لكن لو عايز تنظف جسمك بشكل آمن قبل التحليل ابعد تماما عن أي مادة مش موثوق فيها، على الأقل قبل التحليل بأسبوعين. اشرب مية كتيرة بس باعتدال من 3 ل 4 لتر يوميا لمدة أيام قبل التحليل. مارس رياضة حتى لو خفيفة لحرق الدهون، بتساعد الجسم يطرد السموم. كل خضار وفاكهة كتير وتجنب الأكل الدهني والمقلي. نام كويس. أهم الأسئلة اللي بتتكرر معانا: هو ينفع أعدي التحليل وأنا واخد ترامادول بوصفة؟ ممكن طبعا، بس لازم يكون معاك الروشتة واضحة وتقدمها قبل التحليل. طيب لو شربت أعشاب فيها قنب صناعي وأنا مش عارف، هتطلع بوزيتيف؟ طبعا هتطلع بوزيتيف، لأن القنب الصناعي أقوى من الطبيعي وبيظهر بوضوح في التحليل. طيب السؤال التالت: ينفع أشرب مية كتير قبل التحليل بساعة علشان أعدي؟ غلط، ده ممكن يخفف العينة زيادة عن اللزوم ويخليهم يعيدوا التحليل من تاني. وفي النهاية نحب نقول إن تحليل المخدرات مش لعبة، ومش دايما بيكون عادل. ممكن تكون بريء وتدفع التمن عشان حاجة بسيطة زي دواء أو شيء أعشاب. خليك دايما واعي واقرا مكونات أي حاجة بتدخل جسمك، ولو ليك حق دافع عنه، وما تسكتش لو التحليل طلعك غلطان، لأن في مليون سبب يخلي النتيجة تطلع كده. شارك الحلقة مع اللي بتحبهم، ممكن تكون أنقذت حد فيهم من مصيبة. ولو لسه مش مشترك اشترك في القناة. هل ممكن تعمل تحليل مخدرات في البيت وتثق في نتيجته؟ ازاي تقرا تحليلك وتفهمه من غير دكتور؟
أنواع الأدوية اللي ممكن توقفك في المرور أو المطار من غير سبب. مستني كل أسئلتكم في الكومنتات، وهرد على عدد أكبر في الفيديوهات اللي جاية.